ايه كونال، نسيت اقول لك شغله. وين كانت نانديني؟ يا دوب لمحتها بالعرس. يمكن بظن انها ضايقت شوي. على كل حال تأخرنا، نمشي؟ ايه مزبوط تأخرنا كثير. يلا. أنا آسف، ما فيني أحكي معك، بشوفك بالحديقة بكرة. ليش مبين عليه إنه متضايق؟ شبك كونال؟ أنت ندمت على اللي صار، هذا واضح، وفيني أتفهمك. أنا رايحة. كل شي صار بيناتنا مميز وما عاد فينا نبعد، سواء غلط أو صح. بوعدك إنه ما رح أتخلى عنك ورح نكون لبعض دائماً. هذا عم يصير من وراي؟ معقول؟ ما عم صدق اللي عم شوفه، هاد كان آخر شي بتخيله يصير. عاملين قيس وليلى هيك يا نانديني؟ كونال صار يتعنتر علي هلا. ست نانديني بعتت لي وراء الطلاق على بيتي. بسيطة. هلا اجى الوقت لاخذ حقي. هنن يلي وصلوا حالهم لهالمواصيل، انبسطوا هلا، بس بعدين وقت اللي رح تعرف مولي بهالشي ما رح تتهنوا. رح تتذكر كلامي بالمشفى. نانديني مصيبة وفاتت على حياتها. مرحبا مولي. أهلين ناندو. لك معقول تحملي حالك هيك وتطلعي من العرس؟ سألت ماما وقالت لي إنك رحتي، بس ما عرفت شو السبب. أنا إيه صح مزبوط. ما علينا انسي. اتصلت فيكي مشان أقلك إنه مثل كل سنة رح نحتفل بجناباتي اليوم وبكرة. أنت لازم تجي. رح أجي أكيد. Bye. Bye. صح انتي من النوع يلي ما بيلتزم بالمواعيد، بس اليوم زبطت معك واجيتي بالوقت المناسب. ماما، لما اجيت لهون على مومباي حبيت كتير طقوس هذا العيد، كيف بتفضى كل الشوارع كأنه المدينة كلها عم تحتفل مثل بيت واحد، وكل الناس عيلة وحدة عم يحتفلوا مع بعض. الناس مبسوطين وبتسمعي ضحكات العالم بكل مكان، ولما تمشي بأي شارع بتلاقي المحلات عم يوزعوا حلويات طيبة، اللي عامل كنافة بقشطة واللي عامل كيك بالشوكولا. أنا كنت حب البوظة، بتذكر مرة جبت منهن على البيت وما خليت حدا ياكل، قام دابت وكبيتها. أنا بحس إنه هذا العيد لما بيجي بتتبارك المدينة، وخصوصي لما نعمل الطقوس بالبيت. المدينة بتصير عبارة عن بيت كبير ونحن سكانه. هو بيعلم الناس يحبوا بعضهم وبيجيب الحظ الحلو كمان وبيدعي بالخير. أنا روحي بترتاح بهذا العيد، مبسوطة من كل قلبي. حبيبتي، عطول انتي بتحتفلي بهالمناسبة من كل قلبك، ووقت بترسمي رسمة الحظ تطلع معك حلوة كتير. انتي فنانة. ايه ماما، ما أنا شغلة صعبة كتير. نانديني بترسم أحسن مني. لما كنا بلاكناو كانوا الجيران ينادوا مشان ترسم لهم بيوتهم. هي كانت شاطرة برسمة الحظ كتير، ما كان في حدا بيسبقها، بتحسي في عندها احتراف فيها، تطلع معها بتاخد العقل. انت بتعرف انه هي اول مرة بحتفل بهذا العيد، لهيك ما فيني اشرح لك شو حاسة هلأ. بتمنى لو أقضي معك كل الأعياد. افتحي كاميرا لأشوف. طول بالك دكتور، لازم تكون صبور. وكمان كتير حابة أشوف كيف العالم عم تحتفل ومهرجان الألوان والرقص. قديش رح يكون هالعيد حلو. وكنت عم بتمنى من زمان إني زور المعبد، ما بعرف إمتى رح يصح لي. رح نزوره أنا وياكي هي السنة، أنا حآخدك لهنيك. كل شي بتحلمي فيه أنا رح حقق لك إياه. مولي بنتي، صار الوقت والكل مجتمعين وجاهزين. روحي بسرعة وزبطي التمثال، يلا. ايه ماما، استني شوي بس لتوصل نانديني، لأنه هي أول مرة بتحتفل بهالمناسبة. لك بنتي ليش عطيتيها أكبر من حجمها؟ أصلاً هي لازم تكون موجودة قبل الموعد. أكيد بتكون على الطريق. مولي، أنا إجيت. تفضلي فوتي بنتي، طالعة مثل ملكات الجمال. مو معقول قديشك حلوة، لابقلك هالساري كتير. مولي، أنا عملت تمثال مشان نحتفل كلياتنا، عملته بالبيت كرمال هالعيلة الحلوة يلي اعتبرتني وحدة منها. يلا فرجيني، خليني أشوف التمثال اللي عملتيه. واو، مو معقول شو حلو شغلك. تعي خلينا نظبط مكان للتمثال. مولي استني شوي، شو عم تعملي؟ ما بيجوز أبداً تحطي تمثالين ببيت واحد، ما بصير حبيبتي، هذا فعل مو منيح. اسمعيني بس شوي مولي، انت يلي لازم تحطي التمثال بهذا البيت، وهالسنة رح تحطيه كمان انت كنة العيلة. وانتي نانديني ما عاد تستحي يعني؟ شكلك ما بتعرفي بالأصول، أو انتي عم تغشمي حالك. جاية على بيت بنتي لتعملي مشاكل، ما عملتي هالتمثال عن عبس. ماما انتي شو صاير لك؟ ما في داعي لهذا الكلام. يعني بتزعلي إذا شفتيني مبسوطة؟ بترجاكي خلينا رايقين. مولي، خالتي معها حق بكل كلمة. شوفي، الكنة بس هي اللي لازم تحط التمثال، لهيك لازم انت اللي تحطيه. ما خلصتوا حكي؟ خلونا نبلش بالمهم يلي اجتمعنا كلنا اليوم من شانه، مو هيك؟ أنا آسفة، سامحوني يا جماعة، ما كنت بعرف هذا الشي. لما عملت هذا التمثال كان من قلبي، وقلت إنه لازم ينحط عندكم بالبيت. أنا آسفة. ما تتأسفي نانديني، نحن عنا احتفال. وين المشكلة إذا كان عنا تمثالين اليوم؟ أصلاً زيادة الخير خيرين. صح هذا الشي ما إنه صح، بس أصلاً لازم نتفائل. عذبتي حالك لأنك عملتيه، منتشكرك. كلامك مزبوط كونال، أنا معك بهالشي. كمان نحن اجينا لنحتفل بهالعيد، لو سمحتوا لا تنزعوا لنا الاحتفال. خليكي محتفلة ومبسوطة يا مرتي الغالية، رح يجي جوزك ويخرب لك كل أحلامك. بكرة بتشوفي كيف رح أفضحك وطلعك قد الكمشة قدام مولي وقدام عيدكم مبارك. مبارك. أيامكم حلوة. حلوة. عيدكم مبارك. مبارك. أيامكم حلوة. حلوة. صار فيكن إنكن تطلبوا وتتمنوا شو ما بدكن وشو ما بتحلموا. احكوا كل شي بقلوبكن، لا تخبوا شي بهاللحظات. أنا عندي أمنية وحدة، كل شي تمنيته من قبل تحقق، وبدي تتحقق هالأمنية وبس، إنه يجينا أنا وكونال ولد. أمنيتي بهاليوم المبارك بعد ما خلصت من أكبر لعنة بحياتي يلي كانت راجديب، وبعد ما تحررت منه، لهيك بتمنى إنه يتعوض كل شي راح. ما رح ارتاح لحتى يصير عند كونال عيادة ويتحقق حلمه وتزبط أموره. بتمنى له الرزق وطول العمر ويجيني ولد منه لحتى نصير عيلة صغيرة تحب بعضها. بس هي أمنيتي وما عندي غيرها. كونال عطاني الأمل والاحترام والحب يلي بتحلم فيهم أي بنت من هي وصغيرة. هو عوضني عن الظلم بعد ما تعذبت كتير بحياتي، بس أمنيتي الوحيدة إنه يكون مبسوط، لأنه هلأ صارت سعادتي مرتبطة بسعادته. بتمنى تتحقق كل أمانيكم، تتجمع قلوبكم على المحبة والتسامح، تنغفر كل ذنوبكم، تطهر قلوبكم، ترزقوا كل اللي بدكم إياه، ويتزوجوا كل العزابية. وهلأ صار وقت نعمل الطقوس. يلا يا جماعة، تجمعوا لحتى نبلش ونكون كلنا مثل الصف الواحد. بتمنى الصحة والبركة للكل. أنا آسفة كتير. تأخرت عليكم ما هيك؟ ايه وكتير. ليش تأخرتي؟ لك عم بمزح معك حياتي. كيفك انتي؟ منيحة كتير. اجيتي بوقتك على فكرة، كنا هلأ رح نبلش بالطقوس. تعي. رفيقتي شاكور كانت مريضة عندي وهلأ أنا وياها صرنا رفقات. ايه شاكور، بعرفك على عيلتي. هي تيتا. مرحبا ستي. أهلين بنتي. وهي حماتي، وهداك بابا، ماما، وعندك لازم تعرفي حكيت لك عنه كتير، هاد هو زوجي كونال. مرحبا أخي، تشرفت كتير بمعرفتك. وهي الست نانديني، هي بتكون رفيقة عمري وهي غالية على قلبي كتير. من بعد كونال طبعاً، هي مو بس رفيقتي، هي كل حياتي. طبعاً نحن أكتر من رفقات، يعني فيك تقولي إخوات، هي قطعة من روحي. إذا في حدا بهالدنيا بوثق فيه وبأمن على روحي معه، فهالحدا هو نانديني. مثل ما عم قلك، إذا بتشوفني متضايقة بتركض لعندي، من نبرة صوتي حافظتني، صدقيني. وهلأ صار وقت الطقوس. يتفضلوا المتزوجين. راح الوقت ولسه ما بلشنا فيهم. تفضلوا. أكيد. تفضلوا. لحظة لو سمحتي. بنتي وينو زوجك؟ حضرة الكاهن، هي ما معاها حدا. كفي. مولي، تعي شوي بنتي. جاي تيتا بالإذن. وين الضحكة؟ لمشاهدة المزيد من الحلقات يمكنكم الاشتراك في قناتنا وتفعيل الإشعارات لتكونوا أول من يشاهدها.